عمي. يا ابو شاهين، لو تلعب مع بنات في قسط، علي الحرام لخليه حديث الساحه، الكره الارضية كلها. بس لا رغد. يا رغد يا حمار، والله العظيم. مصيبة هاي، قسم بالله. ابو شاهين، بشر نهار، خذتها؟ يوما من الايام ستسقط المبادئ. مستحيل. لا. انا هاي صورة مرة شوارب ثانية. انا ترى مو نبي، قبل كنت اصعد ويا بنات شيلك وياه. ارحب يا بندر. بس ورا ال live تتصل علي من ورا الناصح الودود، دوخني. إيه. استر علي، الله يستر عليك، صوره ولا يبو جاي يغلطون علي، وانا بالله حير من وين منزل، ظل اتوسل بيه يا اخي مسحه، عيب. زين، ابيك بقسط. الباب اللي يجيك منه ريح سده واستري. بس ابيك بقسط واحد بس. بد والله ولا قست هاي. الحين قبل انا كان live 500 600 وبطلت، هسه بعد ما ابو صار نهار، ايش صار؟ الهائله. الله. والله تاجلت الجولة بكره. هي البنت من الجزائر يا جماعة الخير اللي من دخلنا معاها. الجزائر، من العراق، من اي بلد كانت، على راسي. انا ما استصغار بالمراه، لان احنا لولا المراة ما نوجد المجتمع، لان انا اليوم ام مراة وراء كل رجل عظيم امراه. انا مو استصغار بالمراة ولا ضدها، خل تفتح live وتسترزق، بس لا عفواً، بس تتقرب علي. ابو شاهين. لان انا خطيه يطلعون عليها هواي شغلات، ها ابو شاهين حبها ومن هالسوالف، وانه بتصير هاي الترندات، ماكو من هيك واحد يسوي وحزين ومطب بدوامه، ارتبط انفصل ارتبط، وانا رجال. عاد انت انسان تكثر عنك الشائعات. حتى من الارتباط، احكي لك صراحه. الشائعات تكثر عليك الفترة الاخيرة صراحه.